هاي سيارة اكسنت. نلاحظ المصباح الخاص بالمالفانكشن انديكيتور لامب اللي هو خاص بالتشيك انجن يسوي فلاشنج. تشوفه اوتوماتيكيا بدون جهاز. عندما اشوف المصباح هذا يسوي فلاشنج اعرف انه السيارة بها مسفاير. خلينا نشوف شنو المشكلة وشنو المسفاير. طبعا احنا فتحنا العقل، هذا المحرك مالته سيارة اكسنت. لما نجي نفحص هنا لاحظ اخي العزيز، هاي خطوط المجاول، هاي خطوط المجاول. راح نسوي بالتيستر لامب نفحص نشوف. هذا يقطع، هذا ايضا يقطع، هذا يقطع، والاخير ايضا يقطع. يعني 4 مجاول يخرجون. بس المشكله ليش ما يشتغل المجول مالتنا؟ المجول يا هو اللي نعاني من عنده يحترق، هو المجول رقم 1. هذا المجول رقم 1 بداية المحرك. هذا المجول رقم 1، هذا 2، هذا 3، هذا 4. طبعا الحار موجود ويبقى لنا البارد اللي هو التقطيع اللي احنا بنعاني منه. اذا اجى الحار تلاحظ التقطيع ماكو مباشر. هسه اذا نشكل المجول مباشرة راح يذوب دموع، لانه واصل بارد مباشر ومنه جاي حار. لو نشيك هنا راح نلاقي حار مباشر، تلاحظ، ومنه كان اكو بارد مباشر جاي. نلاحظ بارد مباشر. هنا ايش راح يصير؟ راح يصير عندنا المجول يحترق مباشرة. يعني تبدل المجول منه يحترق منه، تبدله منه يحترق منه، لانه واصل له فتح سويتش مباشر، وواصل له شنو؟ واصل له بارد مباشر، وبالتالي مباشر راح يحترق المجول. الشد مجول منه يحترق منه، شده منه يحترق منه. في حين بعد الفحص على العقل بالخطوط مالته نلاحظ التقطيع على كلهم موجود، التقطيع وبشكل سلس. بالنسبة للرقم 1 راح يكون هذا الاي سي هو خاص برقم 1 يقطع. هنا شنو احتمالات العطل؟ احتمالات العطل يا اخواني الاعزاء، اكو بالضفيرة هنا البارد ضارب شورت، خط التقطيع مال المجول ضارب شورت بالضفيرة بالجسم، وبالتالي بيسوي لنا هاي المشكلة. فهسه راح نتبع الخط ونشوف شنو المشكلة. اخي العزيز، شنو اول اجراء تقوم به لحل هاي المشكلة؟ وشلون تعرف انه البارد عندك دمج بالبارد الان؟ اول شيء تسويه هو انه تفصل الفيشة مال العقل. نفصل الفيشة مال العقل بشكل مباشر. هسه ملصناها ونجي نخلي التيستر على الموجب ونجي نفحص. المفروض هسه خط البارد مفصول نهائيا. اذا اشتغل الجلوب عندنا هذا يعني على انه اكو شورت ويا البارد. نجي نفحص، لاحظ توهج المصباح، وهذا دلاله على انه شنو؟ على انه هذا الخط دامج ويا الجسم. هسه اي مجول راح نشكله هنا راح نلاقيه يموع ويسوي لنا مشكله. خلينا نشيك الخط الاخر اللي جنبه. لاحظ ماكو اي توهج، ماكو اي توهج. هذا اكبر دليل على انه عندنا اكو شنو؟ اكو مشكله بخط البارد مال هذا المجول. هسه راح نفتح الضفيره ونشوف وين المشكله ونوافيكم بالاخبار. اعتذر طبعا لانه انا دا اصور. الان فتحنا الضفيره. لاحظ هذا السلك كله، يعني السلك مالته العازل مالته كله متفلش من الحراره، منتهي، متكسر، وممكن مسوي دمج مع البارد. واعتقد او مو اعتقد، انا متاكد انه دائما تصير هذا يخلوه له بارد خط التقطيع. هسه اذا نملص هذا البارد راح تروح المشكله ان شاء الله. راح نلاحظ، شوف هذا الخط البارد، هذا البارد تلاحظه اللي هو هذا اكيد دامج ويا خط الاشاره. تلاحظ ما زال دامج. نلاحظ اخي العزيز، يمكن واضح تشوف هذا السلك عنده اشوفه دامج ويا البارد.
لاحظ اخوي العزيز، يمكن لاحظ هذا، لاحظ دمج هنا بين البارد وبين خط الاشاره، يعني بين قوسين العقل ما عندنا به مشكله ان شاء الله، لانه اذا يقطع الخط هذا معناته اللي قلت لكم عليه اذا يقطع طبيعي. لاحظ اخوي العزيز، هنا هسه هذا البارد مثل ما اتفقنا، نلاحظ هذا البارد، شوف هسه انقطع، اكو عنده اذا اندمج بالضفيره هنا، واضح؟ لا يقول لك عقل، يقولون غيرك يقول عقل ترى، فهسه احنا عندنا مشكله وين؟ عندنا بالبارد، هذا البارد بعد ما تبعنا الخط، هسه اذا شغلنا السياره نلاقي البارد يقطع بشكل طبيعي وما عندنا اي مشاكل، والسياره بعد ما تحرق مجول. شكرا للمتابعه، اخوكم المهندس علي.